ما شاء الله. الله أكبر. وإذا يا ماهر الأوقاف، أحسنت، جميل، بارك فيك ونور الله قلبك، أحسنت. وإذا مسه الشر كان يئوسا وإذا ما شاء الله. اللهم اجعل القرآن رفيقا، أحسنت. وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على الله يزيدك، أحسنت، ما شاء الله.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد أحسنت صاحب الحنجرة الذهبية. أحسنت أحسنت ما شاء الله. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم يا فنان. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم Salmon, seed. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أحسنت ما شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله